بالليل سمعنا الدب، هلا جينا لقينا كله نزل بالارض، ما في شيء. هيدا كراج، هيدا محل بهارات، ما في شيء عنا. هيدي حلة كلها حجج وكلها تقوي، ما في شيء عنا هون نقول والله عشان هيك ضرب. واضح جدا يعني انه هذا مركز اسعاف، كله اليات اسعاف، عناصر اسعاف، متطوعين لخدمة هذا المجتمع، وعمله واضح جدا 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 غني عن التعريف. وفجأة بالليل ضمن هالاستهدافات اللي صارت للعاصمة بيروت يستهدف هذا المركز بصاروخ يؤدي الى استشهاد 7 مسعفين، يعني هيك بلحظة.